اليوم إن شاء الله غنقترح عليكم واحد العصير بالحامض والبنان والتفاح، كيجي منعش ورائع. اللي بغى يعرف طريقة التحضير يتابع الفيديو حتى الآخر. السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم مع وصفة خديجة واقتراح جديد. اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفة ديال واحد العصير كيجي زوين. بالنسبة للمكونات ديال هاد العصير، عندنا هنا 3 ديال التفاحات، وعندنا واحد الحامضة وجوج ديال البنانات والماء على حسب درجة الخطورية اللي بغينا، كل واحد كيدير القياس اللي بغا، والسكر حسب الذوق. غادي نبداو في التحضير. غادي نقطعوا هاد التفاح هذا، ناخذ واحد الاناء فاش غادي نطيب، وغادي نقطع التفاح. من بعد ما قطعت التفاح غادي ندير شويه ديال الماء فاش غنطيب هاد التفاح هذا، وغادي ناخذ واحد شويه ديال الحامض، غادي نعصرو عليه، وممكن نخلي هاد القطعه هذه نخليها معاه باش ما يكحالش. وغادي ندير هاد التفاح يطيب وغادي نرجع معكم. غادي ناخذ هذيك الحامضه، غادي نقيها، ولا في الاول غناخذ واحد شويه القشره باش نطحنها مع العصير. غناخذ غير هاد القشره الصفراء الفوقانيه. كل واحد ياخذ القياس اللي بغا، اللي ما كيبغيش مجهد يدير عشويه، اللي ما بغاش ما يديروش، اللي بغا بزاف يدير القشره ديال الحامضه كلها. انا غناخذ هاد الكميه هذه غادي نطحنها مع العصير، وغادي نقي الحامضه. غادي نقيها ونقطعها الدوائر باش نحيد من هذيك العظم ديالها. صافي غنقطع على هذا الشكل. وكنقي هاد العظومه هادو حيدهم، حيت الا طحناهم مع العصير كيجيو مارين، هذاك الشيء علاش خصنا نحيدوهم. من بعد ما طاب لينا داك التفاح وبرد، دابا غادي نطحنو. غادي ناخذ الحامض هو الاول، هو والقشره، غنزيد شويه الماء وغنطحن هاد الحامض وغادي نرجع معكم. من بعد ما طحنت هذاك الحامض غادي نصفيه دابا، وغناخذ هاد البنان هذا ونقطعوه. غادي نقطعو وغادي نزيدو على هذاك التفاح، وغادي نخلطهم ونطحنهم. والماء راه كنزيدو على حسب الكميه اللي غادي نحتاجو. الا كفانا هاد الماء ما غاديش نزيدو الماء الاخر.
غادا نطحن هاد التفاح والبنان وغنرجع معكم. بعد ما طحنت التفاح والبنان غادا نصفيهم وغنطحن الكميه الاخرى وغنرجع معكم. غنزيد هاد الكميه الثانيه اللي طحنت وغادا نصفي كلشي مزيان. غنزيد شويه ديال الماء كنصفيو باش كنحيدو دوك القشور ديال التفاح اللي ما حيدناهمش في الاول، وباش الا شي حاجه ما طحناتش لينا مزيان كتحيد. صافي دابا غادي نشوف العصير واش خاصو الماء مازال ولا صافي. بالنسبه لي انا غنخليه بحال هكا، ما غنزيدش الماء. ها شفتوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. في هذه المرحله هذه كنديروا السكر، كل واحد غادي يدير السكر على حسب الكميه اللي بغا، واللي ما كيشربش السكر ما يزيدش، لان المذاق ديالو كيجي مقبول بلا سكر. بالنسبه لي انا ما غاديش ندير فيه السكر. غادي نخويه دابا في الكاس ديال التقديم. الشكل النهائي ديال العصير كيجي زوين وكيجي واحد المذاق رائع. ملي كنديروا داك الحامض مع البنان كيعطي واحد المذاق زوين. نتمنى تجربوه بالصحه والراحه، ونخليكم حتى نتلاقاو مع فيديو قادم ان شاء الله.